حبيباتي الغاليين، فحلات المنورين، واش راكم؟ لاباس الحمد لله. ان شاء الله ولادكم ان شاء الله يربحوا في قرايتهم. إن شاء الله. ويجيبوا معدل مليح. ان شاء الله لهم يجوزوا في الباك والاخرين راه ان شاء الله. وقولي لها مايا، حبيبتي مايا، قولي لها ان شاء الله تنجحي وتجيبي الباك. مايا حبيبتي، ان شاء الله تنجحي وتجيبي الباك. نقول لهم كامل المتتبعين تاعنا ان شاء الله ولادكم ينجحوا ويجيبوا الباك. ان شاء الله المتتبعين تاعنا كاع يتك من تفرحوا بوليداتكم، ان شاء الله يجيبوا الباك. ان شاء الله يجيبوا الباك، ان شاء الله يا ربي تفرحوا بولادكم ويجيبوا الباك. ان شاء الله تفرحوا بوليداتكم اللي يقراو في l'école. يربحوا ال sixième. يربحوا ال sixième. ان شاء الله يا رب العالمين. نقول لهم حبيباتي هنا راح نقلوا البطاطا. هنا رانا نقلوا في البطاطا. ماما واش حنديروا؟ راح نقلي البطاطا ومن بعد نعاودها ب la sauce حمراء وندير بالثوم. نينا. ايه. قول لهم ماما ما تبالغت، ماما ماهيش دايرة الخمار. ماما ماهيش تبالغ، ماهيش دايرة خمار. قول لهم راني نصور. انا راني نصور هنا. ربي يحفظكم. ربي يحفظكم. قول لهم ادخلوا القناة تاع خويا بطوش. ايه، تدخلوا في قناة يخصوه السوايع. ان شاء الله تدخلوا في قناة بطوش الاطفال، مكتوبة قناة بطوش الاطفال، خصوه السوايع باش يطلع ان شاء الله يا ربي. بكم حبيباتي الغاليين، يا الفحلات، يا المنورين كما يقول بطوش. مرحبا بكم حبيباتي القدم، نقول لكم نحبكم نموت عليكم، انتم عائلتي الثانية، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يعطيكم الخير اللي راكم تدعموا فيا، وربي يجازيكم على كل كلمة طيبة وكلمه حلوة اللي يعني تقولوها لي، يعني الطاقة الايجابية اللي راكم تعطوها لي، ربي يحفظكم، ربي يعطيكم الخير ان شاء الله. ربي يحفظكم، الله يعطيكم ما تمناو، وان شاء الله اصحاب الباك نقول لهم ان شاء الله تنجحوا وتجيبوا الباك وتفرحوا والديكم، واصحاب ال sixième ان شاء الله كامل تفرحوا وتجيبوا نتيجة مليحة ان شاء الله وتفرحوا والديكم ان شاء الله يا ربي العالمين. هنا حبيباتي، هنا انا قليت البطاطا، هذه البطاطا قليتها، هنايا الثوم والفلفل الكحل و les épices هادو باش نديرهم مع la sauce حمراء، وهنايا البطاطا مقلية مع البيض لاخاطش بابا ما ياكلهاش مع الحمراء، ما يحبهاش. هنا حندير بابا بطاطا مقلية مع البيض، وهنا نديرها لينا حبيباتي. دمي شيرين، دمي، واش بيكي خايفة؟ زيت ما دير والو. قولي لهم هنا درنا طوماطيش. هنا درنا طوماطيش. وافا. هذيك. هنا طوماطيش. وهنا التوابل. هنا الثوم. الفلفل الأحمر. الملح. والثوم. نحطو مع هذيك. درنا الثوم وطوماطيش. التوابل والملح. التوابل والملح. الملح ما يجيش بلا ملح. لاخاطش انا ما درتش الملح البطاطا على جال بابا عنده la tension، ما حبيتش ندير الملح تاع بلاص لا لا مو خمس مليح. هنا رانا مرقناها. هنا درنا لها الماء، انا ديري كاس ونص تاع الماء ولا زوج كيسان. هيك. ومن بعد ما العشاء ما ودينا. ما عليك مرقناها. هنا حبيبتي انا درنا البطاطا. هذيك مع لاصوص. هنا حبيبتي زيد ديروا لها بطاطا تاع طون، تجي هايلة بالطون. ديرها فوق كيفاش تجي هايلة روعه، ما تجي روعه، البنه تاعها هايلة. اسمحوا لي ما وريت وجهي لاخت مانيش دايرة خمار. لكنها هايلة تشهي بنينه. سلام حبيباتي، هاي اللي كاني كملتها، هاي ليك اللي درتها ب la sauce حمراء ودرت لها الطون. هيك هنايا درت البطاطا مقلية عاودتها، اختي بابا ما ياكلهاش حمراء، ياكلها بالبيض والخبز والقازوز. عندك بطوش. سلام حبيباتي. شيرين. حبيباتي إن شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة، إن شاء الله تكونوا جربتوها يا رب. ان شاء الله تجربوها، ماشي تجربوها. محمد اخزر فيهم. محمد السلام عليكم. السلام عليكم. ربي يحفظكم. الناس كي ياكلوا واش يقولوا؟ بسم الله. هيا بسم الله، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر يا رب العالمين، ويعطيكم الصحة وربي يحفظكم. شوية.